ايوه يا بهاني مظلوم، غيرش بس الزمن هو اللي رماني هنا قدام سعادتك والناس الامراء اللي جنبي ايدك. انا كل غرض افهمك الحكايه. يوه مقصودش وربنا ده انتبه المفهوميه، بس اسمعني. انا في حالي يا بيه من ساعه ما وعيت على وش الدنيا متمرمطه وبلاد الله واسعه، وانا اتغربت ياما. ايوه ياما، من سكن اهلي العماره، ومن عماره الفيلا، ومن فيلا الحوش عماره. ده انا كنست سلالم يا سعاده البيه، مسحت عربيات، انا سرحت بشاي في السكه الحديد، واخرتها نصيب رماني على الاسم، والاسم طوحتني في كل جهه. كل مره كان يصغر لي كلب وينبح علي، وعمري ما تهزيت ولا اديت كلب منهم فرصه يهبش طرف من ديلي. بس المره ديتي كانت روبه ما قدرت لهاش. الكلب كانت عينه واسعه وحسه عالي، ما بيغزاش ولا عنده ريحه الدم. فضلت عافر فيه ويعافرني، تعبت. اخرتها خد غرضه مني